السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقيكم اليوم بفيديو سبحان الله كلش روعة من محافظة سكارية، والعالم كلها تشاهد هذا المنظر الرائع. بس باعوا الطيور ايش تسوي. هذا المكان سبحان الله أول مرة أشوفه قدامي. باع الطيور ايش تسوي. سبحانك إلهي. ميمات ايش تسوي الطيور؟ كلش عجيب سبحان الله. اي والله العظيم عبالك سمك باع شلون يسوي فد رقصات عجيبة. طاوع سبحان الله سبحان الله. طاوع ايش يسوي ايش يلعب سبحان الله. بابا شنو صار؟ باوع يا عظيم. شنو هذا؟ باع الناس؟ هذا طبعا حدث تاريخي حدث الى كل القنوات. انا حاليا في مدينة سكارية التركية. سبحان الله دا يصير هذا الموقف. بابا سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم. باوع عجيبة كل يعني انواع الاشكال. باحاي الفوق سبحان نظمها سبحان العظيم نظمها. باع صارت الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. يعني الله اعلم يجوز هاي علامة دا تلعب جولة. باع الناس كلها وقفت دا تباوع على هذا المنظر الرائع سبحان الله. فد موقف ايش دا يسوي. بابا 3 نقاط. هذا بابا سبحان الله. طبعا اكو طير لاكو اكو طير دا يهجم على هذا السرب. هسه ميمات هياته رايحين دا نشوف. باع الناس كلها واقفه هنا. وهذا الموقف سبحان الله. هذا الموقف قدامنا صار. احنا جوا الطيور هسه. باع هذا با يصعد وينزل. عجيب سبحان الله. عجيب.